كي تشوفوا هاد البولي دايرين ليه لاكريس، معرفتش علاش دايرين ليه لاكريس، وفيه دوك السنان باش يدور الطومبور، هما دايرين ليه لاكريس. كيقولوا مع راسهم ان الرولمات يدوز لها لاكريس من هنا، عامر بلاكريس هذا، هذاش معرفتش. كي تشوفوا الماء تينزل من الرولمات على الموتور، على الطاكيومتر. يقدر يكون الطاكيومتر تضرب، لذلك خصنا نجربوا لا ماشين قبل ما نديماريوها، قبل ما نحلوا لا ماشين باش نبدلوا الرولمات. خصنا نجربوها، لانه الماء كينزل على الموتور، على البوبيناج ديال الموتور وعلى الطاكيومتر، ممكن يكون الموتور او الطاكيومتر تضرب. بالنسبه لهذا الموتور هذا فيه الطاكيومتر، الطاكيومتر كاين في لاكارت. هذا الموتور فيه البوبيناج. كرفس بلا ما هذاك كتشوفوا مع لاكريس مع ديال الرولمات. كاين شي مره كيتنفخ ومبقاش كيدور البولي، كيتنفخ هاد الستاتور، كيبدا يتوشي فيه البولي ومبقاش كيدور، اولا كيتسمع واحد الصوت كيدور وكيتسمع واحد الصوت. بسم الله. amortisseurs, ressorate 2 litres.
نرجعو للكابلاج على الماء، لأن لا قاسو الماء خدمنا لا ماشين راه مشكل. ها هو هذا هو اللي ما راكبش، والفران ديال المورتيسور اللي لقيناه ما راكبش في الاول، لانه لقيت جوج المورتيسورات راكبين وواحد ما راكبش اللي هو هذا المورتيسور ما كنراكبش. ها هو لقيت الفران ديالو طايح حتى في الاخر ركب في لاماشين. عملنا دابا حل لطيف. كيف قلنا راه فيه الصداع، الطوموبيل فيه الصداع، يعني الرعدة ندير البنو كيما العادة كيما ديما.